مطلع هذا اللي انا قلت يا ابن النويش المال. نعم ايه خبرك حذر. انا طبعا رديت على ابو عايض. ممتاز. صلوا على النبي. يا ابن الغبيوي انت في بعض الاحيان مثل بحر 99 قامه تجلب لنا لولو ودر ومرجان وما فيه بيت لك لحقه الملامه. شاعر ولك في كل ميدان عنوان ما بين امر القيس وابو دلامه وراوي وشاعر جزل ومسلط لسان على الذي ما ينضبط في كلامه. ووحيت لقاف من الشعر مليان فاهل الشرف واهل التقى والشهامه اصحابنا اللي فعلهم طيب واحسان ابن النويشر شيخ دين ومامه ابو عمر محجة ومنجا ومزبان عبد الحميد الله يعلي مقامه وابن السلامه طير شلوى وشيهاء طيبه وراثه من خواله وعمامه والمدح في مروان يشرب لثمان اللي رقى في المجد ذروه سنامه واصحابنا الباقين دربين الايمان بقياده اللي علمه اكبر كرامه ابو عتيق اللي بنى المجد لها نمشي على نهجه ونتبع نظامه شيخ بنى مجده على مر الازمان مجد مخلد لين يوم القيامه والعمده اللي له محبه وسلطان ونعم يا ابو صالح وطيبه تمامه وابو سعد سعيد من روس قحطان راعي الرضا والبر والاستقامه ولاني بناسي من طروف العنيزان اللي رسم في المجلس الابتسامه اخطى اليمين وشيخ دين وفهمان يجيبها من فاس حتى المنامه وابن الجذع شاعر ومبدع وفهمان ودكتور له هيبه وعزه وهامه والدرع نعم التربوي وين ما كان يا طيب هرجه صادق بالتزامه اما البخيت لو سمع صوت هالجان ارسل عليه من التلاوه سهامه تخشى عليها قلوب وتطرب لهذا شيخ عطاها الله من العز خامه وخوينا ابو سيف يا سيف شمال اللي حضوره فيه حزم وصرامه وابو مداوي كاسب المدح جبران في صلح ذات البين واصل دوامه وابن التويب اللي جمعها بليها الدين والدنيا وعرف وقرامه والضوي اللي له معزه وله شان الله عطاه من الحكم والفهامه والدوسري شيخ الجزيلات فرحان اللي احتزم به ما يعرف الندامه ودكتور نبى الخيل راشد كحيلان اللي بنى في كل مبدا علامه وابن الطخيس اللي سواليف اسمان اللي قصيده فارض احترامه وابن السليس مبارك نطير حوران ناصح ومخلص والامل في تمامه واللي يجينا من هذا الطيب ضيفان غلاهم اكبر من سواحل تهامه والطاق من اللي له جمايل وعرفان ان اشهد انهم اهل فخر وزعامه اللي بالاستديو محبين واخوان ومصورين يظهرون الوسامه واللي يصوغ الكيف ودلال رسلاء ابو ملاك المرجله في حزامه وحسين راعي بسمة كل ما بان نور الصباح وراح عنه عسامه وعلى قناة المجد يا نور الايمان من شاعر يهدي عليها سلامه وقبل الختم الموضوع والعلم نيشان بقول لي بيتين قبل اختتامه الله يعز الدين ويعز سلمان راعي جهود في يمنا وشامه يحفظ وطننا اللي رقى بين الاوطان يحفظ ولي العهد خلفه وامامه اطهر وطن في الارض يعز الانسان بالشرع والاسلام والاستقامه. صح لسان وبيض الله وجهك والله يجزاك خير ويرعاك. هذه صفقه من منتج هذا البرنامج ما شاء الله. هذا الجندي مهوب مجهول الابداع اللي ترونه والترتيب والتنظيم يقوده اخي عبد العزيز العواجي هذا الرجل حقيقه من الله علي بصحبته في مجلس الطيبين ومن الله علي ايضا في صحبته في دروب المكارم اللي بيجيكم في رمضان. نعم الخوي ونعم الصاحب فهو القوي الامين وتحيه من المجلس تزف اليه وقبله على جبينه بيض الله وجهك يا ابو اللولو يا ابو اللولو الله يخلي لك لولو على حجاب لك من النار ويخلي لك والديك. جميل.